الموند، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بحال ديما. اليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا معايا غنشارك معكم الوصفه ديال هاد الحلوه كما وعدتكم بمناسبه عيد المولد النبوي. غادي نشارك معكم حلويات واطباق مغربيه تقليديه اصيله. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الحلوه اللي كيكون فيها هي عباره على جوج حلوات في وحده. حلوه ديال لي غاليت بالعجينه ديال المقروط، كتجي رائعه لذيذه معمره بالعقده ديال اللوز، كتجي معلكه مقرمشه من برا وشاربه العسل ومعلكه ورطبه من الداخل. رائعه للمناسبات الاعياد، حتى في الكوتي هكا مع كاس داتاي كتجي لذيذه والمنظر ديالها كيجي زوين كما كتشوفوا، كتجي مرشومه. حبيت نشارك معكم هذه الحلوه حيت المكونات ديالها بساط، ما فيهاش بزاف ديال القوام، سهله في التحضير وكتنجح من اول تجربه. غزاله غزاله غزاله، خصكم تجربوها، متاكده الا جربتوا هاد لي غاليت ديال المقروط غادي يعجبوكم بزاف. جوج حلوات في وحده، غاليت كما كتشوفوا كتجي بهذا الشكل. الحجم ديالها كيجي صغير وما كتجيش غليظه بزاف. بالعجينه ديال المقروط كتجي هكاك فيها المذاق ديال السميده، الحروشيه ديال السميده كتذوب في الفم، معلكه ورطبه. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. بقاو معايا حتى الاخير ديال لا فيديو باش تشوفوا مكونات هاد لي غاليت ديال المقروط وطريقه التحضير ديالهم. اول مرحله غادي نبدا بها في هذا المقروط هي الحشوه. غادي نحتاج ربعه ديال اللوز مطحون. عندكم اللوز في الدار فسخوه وطحنوه حتى يولي على شكل بودر. ما عندكم شريو اللوز بودر، كيتباع هكا وخدموا به. ربعه ديال اللوز بودر. غادي نزيد عليها معلقه صغيره ديال القرفه البلديه مطحونه. ديما التوابل خدموا بهاد المعالق اللي كيكونوا ديال الموكا ديال القهوه، كيكونوا صغار. غادي نزيد معلقه صغيره ديال الروح ديال اللوز المار، ما تعمروهاش، ردوا البال ما تعمروش، ما ديروش كميه كبيره ديال هاد اللوز المار. وعندي هنا معلقه ونص كبيره ديال الزبده، خديتها وذوبتها وحمرتها حتى ولات على شكل نوازيت. المذاق ديال النوازيت كيجي زوين مع هاد الحشوه ديال اللوز. غادي نخلط هاد المكونات بهذا الشكل من بعد ما بسست اللوز مع الزبده والمنكهات. غادي ندوز دابا باش نزيد المكون اللي كيخلي هاد الحلوه اولا هاد المقروط كيجي رائع، كيجي لذيذ. سبق لي وشاركتها معكم في القناه اللي هي الباكور كونفي اولا الباكور معسل. هذا الباكور هذا سبق لي ودرتو معكم فيديو في القناه، غادي نخلي لكم الرابط ديال الوصفه ديالو في صندوق الوصف الا بغيتو تشوفوه. بالنسبه لكم نتوما توفرتوا على هذا الباكور هذا، معليش خدموا به. ما كانش عندكم حبيتوا تصاوبوا هذه الوصفه، تقدروا تعوضوا الباكور بالشريحه. خذوا شريحه وقطعوها وعوضوها بهذا الباكور هذا، اولا تقدروا ديروا في بلاصتو القشور ديال التشين اولا البرتقال معسلين، القشور ديال الحامض معسلين. الاختيار كيرجع لكم، كيف ما يمكن لكم تخليو هذه الحشوه هذه غير هكا كما هي. تقدروا تزيدوا فيها الزبيب، حتى هو الزبيب البلدي اللي ما كيكونش فيه العظم مقطع، تزيدوا عليها كتجي زوينه غير هي بالباكور، تجي رويال، كتجي صراحه غزاله. غادي ناخذ عندي هنا جوج حبات ديال الباكور، غادي نقطعهم مكعبات صغار ونرجع. الباكور اولا الكرموس المعسل من بعد ما قطعته هكذا طريفات كتشوفوا كيجي معلك. غادي نزيدو على الحشوه. الا لاحظتوا هاد العقده ديال اللوز ما درتش فيها السكر، ما درتش فيها شي ماده اللي حلوه، حيت هاد الحلاوه ديال الباكور معسل كفيله انها تخليها تجي حلوه وتنسمها. بالنسبه للناس اللي بغاو يستغناو على الفواكه المعسله او شي حاجه اللي معسله وبغاو يديروا غير الحشوه ديال اللوز بوحدها، تقدروا تزيدوا فيها معلقه ديال السكر سنيده كافيه باش تحلها، حيت باقي غادي تطفى هاد المقروط هذا في العسل. غادي نبدا كنجمع هاد الحشوه وانا كنزيد ما زهر. غادي نبدا كنزيد ما زهر شويه بشويه وانا كنخلط غير بشويه حتى نجمع المكونات مع بعضياتهم.
العقده من بعد ما وجدات كتجي هكذا، غنقربها باش تشوفوها مليح. كتجي معلكه، الشكل ديالها كيجي بحال العقده ديال الكعب. غادي ناخذ هاد العقده، غادي نديرها في الماليمونتير، نخليها على جنب كترتاح بيد ما ندوز، بيد ما نخليها على جنب كترتاح بيد ما ندوز نوجد العجينه ديال المقروط. بالنسبه للعجينه ديال المقروط انا غادي نخدم في نفس الزلافه اللي خدمت فيها العقده، نكثر عليها القشور. غادي نحتاج نص كيلو ديال السميده، نص كيلو ديال السميده رقيقه الخاصه بالحلويات، السميده اللي كنصاوبوا بها الغريبه والبغرير. غادي نزيد عليها 140 غرام ديال الدقيق الخاص بالحلويات. غادي نخلط النواشف هما الاولين. غادي نزيد عليها معلقه كبيره ديال السكر كلاصي، شويه ديال الملحه. نخلط هاد النواشف مع بعضياتهم حتى كينسجموا. عاد غادي ندوز باش نبدا كنبسس في الخليط. من بعد ما خلطت كلشي غادي نزيد ساشي ديال السكر فاني. عندي هنا نص كاس ديال العنبه ديال الزبده، خديت الزبده وذوبتها وحمرتها على شكل نوازيت. من الاحسن نخدموا بالزبده نوازيت، كيجي المذاق ديالها غزال، كتجي بنينه في هاد الحلوه. نص كاس ديال العنبه ديال الزبده غادي نزيد عليه نص كاس ديال العنبه ديال الزيت، وغادي نبسس هذا الخليط مليح حتى كيتلبسوا ليا الحبات ديال السميده بليدام. بعد ما تبسات السميده مليح بداك ليدام كتشوفوا ولات بحال الرمله. خدموها مليح وبسوها مليح. غادي ندوز باش نجمع العجينه. غادي نزيد نص كاس ديال العنبه ديال المزهر ونكمل الجميع بالماء. عندي هنا الماء ديال الروبيني من الروبيني نيشان. غادي نبدا كنزيد في الماء شويه بشويه وانا كنجمع في العجينه وانا كنزيد في الماء. العجينه ما خصهاش تكون قاصحه وما خصهاش تكون جاريه بزاف، خصها تكون مرخوفه ولكن ما تكونش كتلصق. عندكم هنا بالنسبه للقياس ديال السميده من كاس كبير ديال العنبه عامر حتى الكاس ونص حتى لجوج كيسان على حسب نوعيه السميده باش نتوما خدامين. كاينه اللي كتشرب كاينه اللي ما كتشربش. كميه الماء على حسب النوع ديال السميده. انا هنا كملت هذاك الكاس ديال الماء وبديت كنزيد في نص كاس اخر. عبرت نص كاس زدت الربع ديالو وكنعجن فيها هكذا غير بريوس صباعي ما دلكوش. السميده من بعد ما تجمعات شخصيا جمعها كاس ونص ديال العنبه ديال الماء. كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي مرخوفه شويه، ما خصهاش تجي قاصحه وما خصهاش تجي جاريه بزاف. غادي نجمع هاد العجينه هادي نغطيها بفيلم اليمونتير ونخليها ترتاح من دقيقه حتى لجوج دقائق بيد ما نوجد اللاطه باش غادي نبدا المونتاج ديال المقروط. غادي نبدا دابا التشكال ديال المقروط. من بعد ما ارتاحت العجينه واحد جوج دقائق غادي نستعين انا بالميزان. بالنسبه للعجينه غادي ندير فيها تقريبا 20 غرام، حيت هاد المقروط هذا غادي يجي بحال لي غاليت، كيجي رقيق وصغير. غادي نستمر هكذا. العجينه ملي كتكوروها كتستفوها في بلاطو تغطيوها بفيلم اليمونتير باش ما كديرش القشره. من بعد ما كملت العجينه في التشكال هكذا على شكل كويرات غادي ندوز باش نشكل العقده ديال اللوز. ديما بداو بالعجينه هي الاولى شكلوها حتى كتشوفوا شحال من حبه ديال العجينه عطاتكم. عاد عليها كتبازيو العقده ديال اللوز. انا هنا عطاتني 52 حبه ديال العجينه. غادي نعبر هاد العقده ديال اللوز شحال فيها 520 غرام. غادي ناخذ هاد 520 غرام غادي نقسمها على 52 غتعطيني تقريبا واحد 10 غرام لكل حبه. غادي ناخذ هاد العجينه ونبدا كنشكل فيها على شكل كويرات حتى هي كل وحده غادي ندير فيها 10 ديال الغرام. من بعد ما كملت التوجد ديال العجينه وديال العقده غادي ندوز باش نبدا نشكل في المقروط. كنجيب العجينه ديال المقروط غادي نسطحها هكذا في يدي في الوسط ديال يدي. غادي ندير العقده الوسط ونبدا كنجمع في العجينه بهذا الشكل. حاول
حاولوا تدرجوا هذيك العقده لداخل، ما تخليوش شي حاجه باينه منها بهذا الشكل هذا. غادي نستمر هكذا حتى نسالي الكميه ديال العجينه والعقده اللي عندي. من بعد ما كملت العجينه بالعماره، كاع العجينه اللي عندي عمرتها بالعقده، غادي ندوز باش نشكل المقروط. هنا غادي نخدم بهذا الطابع هذا، فيه هذا الموتيف ديال الاوريدا. ديما كديروا شويه ديال الزيت حداكم، مره كديروا فيها الطابع. انا سبقني ودرتو في الزيت. غادي ناخذ هذا الطابع ندير الكره هنا. انا درت هنايا فيلم اليمونتير كيعاونني باش نهز الكره، سواء خدموا بهذه الطريقه سواء جيبوا اللاطه اللي غادي تدخل الفران حطوها هنا ونيشان طبعوا فوق منها المقروط باش ما تبقاوش تهزوا تحطوا فيه. غادي نحط الحبه ونضغط عليها مليح. تاكدوا انكم كتضغطوا مليح باش تتراصى الرشمه. كتشوفوا هنا ما خرج لا عقده لا والو، ضروري تاكدوا انه العقده ما خرجاش لكم على برا، وغير بشويه. سواء درتو شكلتو هاد المقروط بالبيستولي اولا بهذا الطابع هذا، كيجي الشكل ديالو زوين كما كتشوفوا مفيني. انا غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل كاع الكميه ديال العجينه اللي عندي. المقروط من بعد ما ساليت التشكيل ديالو كيجي هكذا. كتشوفوا الشكل ديال اولا الموتيف ديال الطابع. غادي نخلي المقروط ديالي كيبات ليله كامله، ضروري تخليوه حتى كينشف مليح قبل ما كطيبوه. غادي نغطيه غير بسربيته، ما ديروا ليه لا فيلم اليمونتير لا والو، غطيوه غير بشي سربيته وخليوه حتى لا غطليه. من بعد ما دوز المقروط ليله كامله حتى نشف مليح، شوفوا كي كيجي بهذا الشكل هذا. انا سبق لي سخنت الفران على درجه حراره 170، خليته كيسخن. غادي ندوز دابا باش ندير اهم مرحله قبل الطياب، اللي هي خصكم تقبوا هاد الحلوه هذه باش ما تطرطقش. انا خديت هنا نفيته مفتاحه يبره، عقموها، ديروها في رشوها بشويه ديال الكحول ولا حرقوها بالعافيه، وبداو كتقبوا هذا المقروط هذا. ديروا فيه من 4 حتى 6 تقيبات في الحبه. هاد الحفيرات او التقيبات اللي كديروا فيه، اول حاجه ملي كيكون المقروط كيطيب ما كيتنفخش وما كيطرطقش وما كيتفرقعش. ثاني حاجه ملي ديروه في العسل، ملي كيتطفى في العسل كيدخل العسل حتى القلب ديال الحبه ديال المقروط. من بعد ما ساليت تتقاب ديال المقروط، غادي ندخلو الفران غادي نشعل غير لتحت. غادي ندير الحلوه في الرف الفوقاني، نخليها كطيب حتى كتبدا كتذهب وكتحمر من الجناب. نطفي عليها لتحت ونشعل الفوق. ما تخليوش يتحمر بزاف حيت غادي يولي اللون ديالو ما غاديش يجي مليح. بمجرد ان الوجه ديالو كتشوفوه بدا كيتذهب، غير يتذهب خرجوه من الفران. انا سبق ليا قبل ما نشعل الفران صوبت العسل. عندي هنايا كميه ديال العسل، خديت العسل دفيته شويه حتى كيتطلق، وزدت ليه قطرات ديال الروح ديال اللوز. تفادوا انكم تخدموا بمزهر حيت مزهر كيجري العسل. حاجتنا بالعسل هذه الحلوه يكون هكذا خاتر، الا زدتوا عليه مزهر غادي يجري وغيولي كلمه. من الاحسن نزيدوا غير الروح ديال الزهر. خليو هذا العسل هذا على جنب حتى كيبرد بيد ما يطيب المقروط. من بعد ما طاب المقروط غادي نوريكم الشكل ديالو كي كيجي. خاوي سخون شويه كيجي هكذا، كتشوفوا ما خصوش يطيب بزاف ويتحمر بزاف. وهو سخون غادي نطفيه في هذا العسل. حاولوا تغطسوا هاد الحبات ديال المقروط في العسل مليح. غادي نخلي هذا المقروط يرقد في هذا العسل. الشكل النهائي ديال اللي قال هاد المقروط من بعد ما تشربوا العسل، كنخليوهم في العسل حتى كيتشربوه مليح باش ما رقدوا في العسل، باش ما كيزيدوا يتعلكوا ويشربوا العسل وكيجيو فازقين من الداخل بالعسل. كتشوفوا الشكل ديالهم كيجيو رائعين بزاف، الشكل ديالهم زوين، كيعطيو منظر جميل في الطبله، مقرمشين من برا ومعلكين من الداخل بديك الحشوه ديال العقده اللوز مع الباكور اولا الكرموس
كونفي معسل. نتمنى الوصفة ديال اليوم تكون نالت الإعجاب ديالكم. كيما ديما إلا عجبتكم الوصفة ديال قالت المقروط ما تبخلوش عليا بلي لايك لي كومونتير. الناس اللي ما مشاركينش معايا في القناة مرحبا بكم، ما تنساوش تفعلوا جرس الانذار باش يوصلكم الجديد كل مرة ندير فيها فيديو في يوتيوب. الناس اللي ديجا مشاركين معايا شكرا بزاف على المتابعة، شكرا على التعاليق الزوينة ديالكم. ما بقى لي الا نقول لكم الصحة والراحة. نتلاقى بكم ان شاء الله في فيديو جاي مع فكرة جديدة ووصفة جديدة بمناسبة عيد المولد النبوي. نلقاكم بخير وعلى خير. على بروشين. تاو.